بيمن؟ يلا قولي. بيمن الفرق؟ شفت بنت القرية وشفت بنت المدينه، بيمن الفرق؟ الفرق؟ ايه. هواية اكو امور. بيمن؟ بكل شيء. يعني؟ يعني شنو مثل؟ من ناحية الزراعه، من ناحية الحلال، من ناحية المعيشه، من ناحية حجيني. الشغل. حجيني. هسه العربي. يا زراعه، يا حلال. العربي. انا وين احكي؟ انا اعرف أنت وين حكي. تحكي؟ انا اعرف وين تردين واعرف وين حكيك. هو اريده. ها. اي. خلي يولي. لا لا، ما يولي. انت مو تقول ما تعلقينها؟ اليوم اللي علقها. بيمن؟ ها. بيمن؟ بما ان انا كلب ركض وراي يفصلني. انا فصلت على كلب. احنا عندنا كلب اذا حول على مرة وفزت المرة نفصلها. يلا. نحولها على هلا ونفصل. حاولوا اليوم. إي. اليوم حاولوا على شنانه. اي والنعم، شا اقول له؟ عصا اقول شناني. فدوى. إي، القلب. جاب. هسه دق لي. اي. بيمن الفرق؟ ما هدك. يا هو علي. اي. لا لا تدري. كان مو من الساعة قاطع راس الحية. والله. وانا.